الحمد لله الذي نذر قلوب العارفين بنور الإيمان وشرح صدور الصحابة الصادقين بالتوحيد والإيمان وفضل المجاهدين المظاهرين الإسلام على درجة الذين أبلغوا القرآن بالأبرار وصلى الله تعالى على خير الخلق الذي لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. يعلمون أن الدنيا دار البلاء والغرور والآخرة دار البقاء والسرور واذكروا فضيحة القيامة والصراط والنشور ألا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ويوم ينادي الملك الجبار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. أحسن الكلام كلام العلام كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنه تعالى جبار كريم ملك وهو الرؤوف الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
الساعة فإن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأباهم علي وفاطمة سيد النساء أهل الجنة الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم.